بونجوري. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غندير لكم واحد توتو ماكياج، طريقه استخدام الفاغا بوبيير والايلاينر. طريقه استخدام سهله، غتكون الفيديو كلها خطوه بخطوه، يعني غتتبعوا معايا خطوه بخطوه لابليكاسيون ديال الماكياج. كنتمنى تعجبكم ونتلاقاو من بعد. لو فون دو تان انا ديجا حطيت ما كريم هيدراتونت، حطيت لو برايمر، دونك غنحط لو فون دو تان. دونك اليوم جويز كو هذا الفون دو تان ديال ديور فوريفر زوين. هاد فوريفر خفيف و كوفرون و سي مون بريفيري، سي مون بريفيري. خفيف حتى في لابوز ديالو الوجه، كنحطو على الوجه هنا خفيف، ماشي من دوك لي فون دو تان تقالين بحال ديال هدى بيوتي. هذاك سي اون كاتاستروف. هذاك خصو تا فون دو تان اللي ديرو يكون عندكم لي غران اوكازيون، شحال هادي ما شناهم اكوز دو كوفيد، ولكن وخص فريمون الوجه لابو تكون بيان هيدراتي، سينو تولي وجه بحال اللي مقبص. صعيب بزاف الوجه. ابخي الوجه ما خصوش يبقى فيه بزاف، حيت لابو ديالنا ما كتنفش مع فريمون لا كوش فيه، واخا كدير شويه لا كوش فيه هكا تري ابيس، ماشي من لي فون دو تان اللي تستعملهم كل نهار. مي هذا سي ان فون دو تان ديال طول لي جور بوغ الناس اللي تيبغيو يديروا لي فون دو تان طول لي جور. بون سيديت الفون دو تان، غندوز شويه ديال التاويل، ندوزو الكونسيلر. هذا اللي مون كود كور هو هاد الضغط زوين بزاف. فوالا دونك حتى هو غنخدمو البونجا بالاسفنجه. دابا كنخدم كندير هاد لو توتو وفرحانه حيت كنديرو ترونكيلمون. الدراري ناعسين دونك نقدر نديرو، ما كنهضرش بالغوات، نهضر بشويه باش ما نفيقهمش. هذه هي القطعه ديالي انا بوحدي، نقدر ندير في داكشي اللي بغيت بلا ما نكون مديرونجيه ولا شي حد يديرونجي. ابخي ما يفيقوا هذيك حاجه اخرى. مي بور لو مومون كنستمتع بهاد الوقيته ديالي. كمان نخدم الكونسيلر، كنديرو حتى فوق عينيا. كيسهل ليا الخدمه ديال الفاغا بوبيير، كيعطيو بلا ما ندير باز اخرى ديال العينين، كندير انا غير الكونسيلر. دونك نخدمو مزيان. فوالا يكوفرو بيان هذا. دونك نسالينا من الكونسيلر، وغندوزو الحجبان. دونك غنبدا نشطهم. هذا الجل ديال بينيفيت اللي
يمشط الحجبان و ميم طون كيفيكسيهم باش يسهل علينا الرسمه ديال الحجبان. فوالا فوالا غنسدو. ودابا غناخد الكريون ديال البنيه حتى هو، ناخد المرايه باش نرسم الحجبان. نكمل الرسمه ديال الحجباني. حجباني بقوه اللي ولاو هما ديجا رقاقين و فروت اللي كنت درت في المراهقه هي انا حيدتهم، اما حجباني ما كانوش كاع يتحيدوا، كانوا عندي رقاقين و ماشي رقاقين، وما كانوش زعما ماشي كل ما حيدتهمش كانوا يكونوا بقاو زوينين. ايوا مراهقه واحد تيكون تيطير تيقيرون يدير شي حوايج منهم تحيد الحجبان. اول حاجه كنديروها تحسوا براسنا كبرنا، علاش ديما الحجبان مال اول حاجه كنبداو كيحيدوها البنات متى تيبداو يحسوا براسهم راه كبروا. بيزار حيت بصح الحجبان كيبدلوا في الشكل ديال الوجه. ايوي فوالا ها حجباني رسمتهم. دابا غادي نطراسيهم. باش غادي نطراسيهم؟ غادي نطراسيهم الكونسيلر. دونك نقبط لكم بحال هكا وناخذ بانسو بحال هذا تبان لكم، وناخذ هكا وغنبدا نرسم حيت كما قلت لكم بقيت كنحيدهم. دونك باش نخبيو داك الثوب اللي عندنا هكا نايض الشعر الزائد. شتي غنكمل بحال هكا دونك دابا غنقبط هذا ديال بنيفيت حتى هو باش يرسم ليا بحال في هاد التويشيات هادو، تيبانو بحال لي بحال الشعر. شتي ها هو كنت نرسم نزومي ليكم باش تشوفوا مزيان. نزومي فوالا دونك انا غنشوف في المرايه وانتم شوفوا معايا من كاميرا. شفتوا تيدير بحال الى هذا الشعر ديال حجبانكم. نكمل فوالا ونجي لهذا الحاجب الثاني. دابا باقي ما طراسيتوش بالكونسيلر. فوالا ونطراسي سالينا الحجبان
دابا غندوزو الفار بوبيير. الوغ لا باليت اللي غنخدم بها اليوم هي لا باليت ديال سيفورا، بحال هكا كتجي ديال العينين. فوالا دونك اليوم غندير مكياج ترابي خفيف جدا. دونك غناخد البانسو وغنبدا بهذا اللون هذا. فوالا زوين باش يبان لكم. دونك ابري غناخد هاد اللون هذا دير وغنجي لهنا. الوغ نشرح لكم هاد الحاجه. لابليكاسيون ديال لي فار بوبيير راك تا ديبون على العينين كيفاش دايرين. كاين العينين اللي تيكون عندهم هاد الجفن طالع، دونك هذا تكون فيه ساهل لابليكاسيون ديال المكياج. تيكون العين دايره بحال هكا، دونك تيجي نيشان وكتابليكي الفار بوبيير هنا. ابري العين تكون شويه مبطنه بحال العين ديالي شويه، ها هما هاد الجفون تيكونوا هابطين. هادو ملي كنجي انا ندير الفار بوبيير ما نديرش بحال هكا، حيت درت بحال هكا غتجي عيني هابطه. دونك خصني نخلي عيني كما هي بلا ما نطلعش هكا باش نخدمها، نخليها هكا كما هي هابطه ونبدا نرسم بحال اللي كنرسم هبطه ديال العين واحده اخرى وكنبدا هذا لداخل. بهذه الطريقه ونمشي استومبي لداخل. والعين تعطينا بحال ان ترومبلوي، بحال اللي عينينا غاديين بحال هكا، شفتوا؟ دونك دابا غنمشي لهاد اللون لو بلو فونسي. دابا غندير هاد اللون هذا اللي هو كرافت مغلوق. ناخد شويه ونجي نفس الطريقه ونمشي لداخل. بدا من هنا ونمشي لداخل بهذه الطريقه. نبدا استومبي ونمشي لداخل ايوب ونكمل بنفس الطريقه حتى يعطيني داك الدوغري اللي انا باغا. فوالا غنجي وغنبدا بنفس اللون اللي بديت بهم عيني من الفوق. دونك الالوان اللي درتهم الفوق ديال العين غنديرهم في تحت العين. دونك غنبدا بالفاتح ونمشي للمغلوق وبشويه اي فوالا. كنسالي كنجي غناخد هذا نحاسي، انا خد ان اوتر بانسو. جبت لي بانسو جدد حيت الاخرين ما غسلتهمش من لي زابليكاسيون الاخرين. دونك نجي ونحط هنا الوسط ونمشي للجنب.
ونكمل بحال هكذا. اي فوالا غنجي ناخذ لا ديرنيير كولور اللي هي هاد الخزي هذا ميتو روت، ونجي نعطي ان كونتراست اللون اللي درت فوق العين فوق لا بوبيير موبيل شويه. فوالا ونسالي بها تحت العين. فوالا دونك نفس الشيء غنديرو العين الاخرى. انا ساليت عينيا بجوج. دونك دابا غندوز الايلاينر. الايلاينر ناينر كي غنديرو له خصني نرسمو على حسب عاوتاني عينيا. عاوتاني ميمكنش ندير ايلاينر خط غليظ، ندير خط غليظ كاتاستروفيك. دونك غندير خط رقيق وغنجي وغنرسم كيفاش نسميوه جناح هذاك الخط. دونك غنمشي بشويه، انا كنشوف في المرايه فوالا خط رقيق. تنجي غير من النص ديال المومود عينيا وكنرسم خط رقيق وكنكمل بحال هكا حتى كنوصل لتحت ديال عينيا. فوالا رسمنا الخط الرقيق. دابا غنجيو للمرحله الثانيه اللي هي الخط البراني. غنجي وغنرسم خط رقيق من لهنا حسب الحجباني فين واصلين. دونك هنا نجي وندير نقطه هنا، هاد النقطه اللي غنعلم بها اش كتبان لكم نتوما. المهم انا كتبان ليا. دونك غنجي من لهنا وبلا ما نطلع حاجبي نخلي عيني كما هما، نجي ونحاول نرسم خط. فوالا هو غيجي متقطع حيت حاجبي ما طالعش. غنجي دابا ونقدر نحل عيني باش نرسم بحال نلاقي دوك النقاط جاوني بحال خط متقطع. دونك غنجي ونهبط. انا ما مورفاش كنخدم بهاد الايلاينر حيت الراس ديالو غليظ، فكنخدم بهذا ديال بينيفيت. مي المشكله ملي جيت نحلو اليوم شتو لقيتو داير ملي سديتو واقيلا ما سديتوش مزيان، ما عرفتش شنو درت له. شتي كي وقع. غنحاول نخدم غير بهذا لو كوتي هذا. دونك غنكمل على دوك النقاط الخط المتقطع اللي درت الاولاني. فوالا ونرجع عيني عادي ونجي ونهبط هذا الخط الحردوف ديال عيني كومسا. دابا غنجي من لهنا ونلاقيه مع هذا. دونك فوالا ها هما لقيتهم بجوج. شتو واخا عيني هابطين تبان بحال اللي جريت عيني. دابا غنجي للقدام قدام ديال العين. غنجي وغنرسم خط من تحت العين وانا غادا تبعوا معايا. دونك لداخل وانا هابطه
ونهبط لهنا وغنجي ندير واحد الخط رقيق غير من لهنا لهنا. هانتوما تبعوا معايا كوم سا ونحبس. دونك هادشي العين سي جولي. فوالا دونك غندير نفس الشيء العين الاخرى. غنرجع لكم ندوزو التلصاق ديال لي فوسيل. شحال هادي ما خدمت هاد الكره مسكينه حتى جمدات. هادي ما سقط الشفار. كنت باغا نلصق الشفار نمشي نلصق ندير فوليوم روس و جيزيت. مشكله ملي كدير كتلصقي لي فوسيل والمشكله غاليين هنايا. داك النهار فين كنصاوب لي زونغل ديالي تيديروا حتى ليكستونسيون دو سي تيديروا فوليوم روس ب 70 يورو. المشكله هي 70 يورو خصك كل 3 سمان تمشي دير كومبلاج كيسمى تعاود تعمر ولا تعاودهم ونبقاو نحطو حنايا 70 اورو كل 3 سيمانات. ما يمكنش سي ترو شير ترو شير. لصقت الشفار في هاد العين نلصق العين الثانيه ونرجع لكم. اي فوالا غندير ان كو دو ماسكارا لهاد العين. فوالا هنا او غندير ان كو لتحت. فوالا après غندوزو لو كونتورين. Le contouring. On va contourer. Donc انا غنستعمل هاد لاباري ديال الكونتورين اللي كنت خديت شحال هادي ديال لا مارك ميسكوب. واش تعرفوا هاد لا مارك ميسكوب؟ انا ما كنتش كنعرفها، كنت لقيتها في ستوكوماني. هي فيها بزاف ديال فيها هذا ديال بحال كونسيلر. هذا باش كيديروا لي كونتورين باش كيفتحوا باش كيديروا الكونتورين. هاد البلاصه اللي كيكونوا فاتحه في الوجه البلاصه المغلوقه. وهذا بحال لا بودر كومباكت. هنا دوك اللي كنحطوهم قبل الكونسيلر بوغ اللي كيكونوا الناس عندهم لي سان زرقين ولا تيكونوا لي طاش ولا تيكونوا لي بوطون. هادو دي كونسيلر. وهذا هايلايتر. دونك انا غنستعمل غير الكونتورين غنحطو وعاد غادي نخدمو لو ني. البيبي فاق نكونتوري لو ني. تفيقوا بجوجهم سبحان الله العظيم بقى وحده. فوالا انا الكونتورين خدمته ودابا بقى لينا الفراجو. دونك غنستعمل نيت الفراجو ديال هاد لاباليت. ناخذ بنسو بور الفراجو ديال هاد لاباليت. ها هو روز. وي فوالا alors le petit sourire. Voilà. Allez, pralina. Après le farajo, l'étape finale. Je suis finale, prendre le rouge à lèvres. Donc, l'étape avant finale, il y a le highlighter.
هايلايتر ديال نفس لا باليت. انا استعملت ليهم كلشي من باليت وحده ديال ميسكوب. او لي مونك فوالا. Voilà le nez. Donc ما نساوش لا توش ديال النويف بالهايلايت. جميع نزيد نقيطه بس هكا هنا. واخا كندير البانسو باليد جايه هنا شويه فوق الحجبان هنا. دونك غندوزو لو روج à lèvres. Le rouge à lèvres, maman. Le rouge à lèvres, le rouge à lèvres. Le rouge à lèvres, غندير un rouge à lèvres. هذا ديال كيكو numéro 327. غنبقاو في لو ميم تان ترابي. جبني هاد لا كولور. وي باش ما تجيش هكا مي ريغارد، باش ما تجيش هكذا تاع نزيد عليها نخبط لا باليت. وي هاد لا باليت اللي خدمت بها عينيا. انا ناخذ بانسو نقي. غناخذ بانسو نقي وغنجي ناخذ هاد لا كولور. باش نكتب لكم لا كولور كرياسيون. فوالا انا نقبط هاد لا كولور وغنجي نطبطيها فوق الروج على ليفر اللي درت. باش يعطي شويه ديال الجلو لي ليفر. glow. وتعطي حتى فوليوم لي ليفر. وي اوف فوالا. فوالا البنات ها هو لو لوك فينال ديالي. كنتمنى تكون عجبتكم هاد لا فيديو، عجبكم هاد الماكياج ترابي، عجبكم لي تكنيك اللي استعملت باش صوتو. كوا دوطر واش فولي فو بارلي على ود لا كوافور. درت هاد لي ستيكات صغيورين بحال الكصاولات كطول ليا ولات كديرونجيني، دونك جو بريفير ميتر صا ونخبيها. كتعطي لوك حتى هو زوين وكتبدل شويه لو ستيل. فوالا كنتمنى تكون عجبتكم هاد لا فيديو، جاتكم خفيفه عليكم. ما تنساوش تشاركوا معايا في القناه وتبركوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. دونك جو دي على بروشين. غرو بيزو.
هذا لو فينال ديال الماكياج اللي درت بلا en utilisant l'appareil électrique obsession ديال هدى بيوتي. ما نخبيش عليكم في الاول ملي شفت لي كولور جو مي سوي دي غنشريها باش ندير دي غير دي توتوريال كوم سا في الدار. et je me suis dit هاد لي كولور je peux pas sortir avec même pas نديرهم الا كنت باغا شي بلاصه ولا خارجه pour une soirée ou n'importe. مي من بديت كنخدم لي كولور يصافير كو هاد الالوان الا خدمناهم مزيان الا مزيان on a bien combiné voilà les couleurs غيعطيو ان لوك فريمون جولي. دونك نقدروا نلبسوهم بشي الا كانت عندكم شي مناسبه شي عراسيه شي اسبوع نيمبورط تلبسوهم مع شي تكشيطه. حق هذا اللوك يجي مع شي تكشيطه في الزرق في البلو مارين في الغوز انديان ميم في الفير داك الخرشو فيه غيجي زوين بزاف. سور سو كنقول لكم شكرا للمتابعه ديالكم حيت كتشوفوا لي الفيديو ديالي. ان شاء الله غنعاود ندير دوطر فيديو d'autres looks. Voilà, il كانوا عجبكم لي فيديو اشتركوا معايا في لاشين ديالي ابونيفو كاين الجرس باش تجيكم لي نوتيفيكاسيون سي جامي حطيت d'autres vidéos. Voilà, je vous dis que je vous aime et à bientôt. السلام البنات ومرحبا بكم معايا في القناه ديالي. كنت قلت لكم غنحط لكم لا فيديو اللي كانت اون فيديو على هذا الماسك اللي كيساعد لحد من تساقط الشعر كيساعدنا باش نطولوا الشعر ديالنا. كنت فوزي برومي بان غندير لكم هاد لا فيديو مي ما قدرتش نديرها اليوم. انا غنديرها لكم حيت نيت انا مابقاش عندي هاد الزيت. الوغ هاد الماسك هو عباره على زيت ديال لو بوفر نوار والبزار. انا كناخذ البزار حبوب وزيت الخروع. الوغ لي زانغريديون ساهلين. خذوا البزار حبوب ماشي اللي ديجا مطحون. البزار كناخذوا معلقه كبيره ديال البزار بحال هكذا تحطوها في المهراز واللي ما عندهاش المهراز تديرها تطحنوا في الماكينه اللي كيطحنوا فيها العطريه ولا الماكينه ديال اللي كنطحنوا فيها القهوه. انا غنطحنو انا ما غنهرسوش بزاف حتى يولي غبره مي غنهرسو نوريكم غادي نبقى نكرازي بحال هكذا يولي كل حبه البزار تحل ما تبقاش مسدوده باش يعطينا باش المنافع ديال البزار ندمج لنا البزار يندمج لنا مع الزيت. انا غنكمل في ليكرازمون ديال البزار ونرجع لكم. الوغ انا كملت من الدقان ديال البزار في المهراز. ها هو تيولي البزار كل حبه كتولي محلوله. هي دونك كيفاش غنخلطوهم؟
انا ما عنديش قرعه ديال الزاج. دونك الا عندكم قرعه الزاج مزيانه. انا واخده هاد البواطه ديال البلاستيك مي هي هرميتيك يعني ما كتخليش الهواء يدخل. دونك حتى الا سديتها تكون بحال قرعه ديال الزاج. غتسد ليا مزيان. دونك غناخد البزار، ها هو كيمهرس. فوالا حبه هرسناها. كنت نقلب على الكلمه. مهرس مزيان. فوالا على هذا الشكل. وغناخد الزيت ديال الخروع، غنخلطو وما غنستعملوش اليوم لاننا خصنا نخليوه تقريبا واحد 15 اليوم حتى يندمج لنا مزيان زيت الخروع مع البزار. انا غنوريكم الكميه اللي غندير ديال الزيت، خليكم معايا. بالنسبه للزيت الخروع انا كنت خديتها من كنت في المغرب. غندير تقريبا القرعه كامله. عندي هاد القرعه الصغيره فيها نورمالمون انا نقول لكم شحال فيها من انا كبيت القرعه كامله. هي تقريبا شحال تكون فيها هذه ما كتبينش فيها، مي تقريبا نقولوا 3 ديال المعالق ولا 2 معالق كبار ديال زيت الخروع، ولا 3 المعالق كبار ديال زيت الخروع. دونك 3 المعالق كبار ديال زيت ديال الخروع، وغنزيد معاهم الزيت ديال الزنجلان. حتى هي غنخلطها كامله. ستاند اب اللي كان عندي اللي تيقبض لي التليفون تهبس. دونك غنخلطها حتى هي كامله نفس الكميه. غنخلطهم شويه المعلقه ديالي. قلبوا عليا على التصوير حيت التليفون هازها غير بيدي. ستاند اب اللي كان عندي ديال التليفون تهرس. الوغ انا خلطتهم مزيان. غنقبض دابا ونشدو. ها هو الخليط ديالي. دونك هذا الخليط هذا غادي ندير عليه التاريخ ديال اليوم، وخصني نخليه 15 يوم في بلاصه مظلمه، يعني في البلاكار لداخل، حتى باش ما توصلوش بيكون وصلوش لا ضو لا هواء. هم الهواء ما غيوصلوش حيت البواطه مسدوده مزيان وارميتيك، مي ما غيوصلوش الضو باش يندمج مزيان البزار مع الزيوت اللي خلط. دونك نعاود نشرح لكم مزيان شنو هما لي زانغريديون اللي درت في هذا الماسك، في هذا الزيت. دونك البزار
انا خديت البزار الاسود حبوب، زيت الخروع اللي كتساعد على التغذيه ديال الشعر ديالنا، وسي كتساعدنا باش نطولوا الشعر، وزيت ديال الجنجلان. زيت الجنجلان حتى هي فيها منافع كثيره، كتقوي الشعر، كترطب الشعر، وايضا كتساعد في نمو الشعر. دونك مي غديروا هاد الزيت 15 يوم، انا ما غنديرهاش اليوم حيت ما بقاتش ليا. المهم انا وريتكم غير كيفاش تخلطوها. من بعد مور 15 يوم ان شاء الله مي غندير فيديو اخرى باش نوريكم كيفاش كنستعملها. فوالا، كنشكركم على المتابعه، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونقول لكم من هنا 15 يوم.